السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. تتعدد الحيوانات بجميع أنواعها، سواء حيوانات مفترسة أو حيوانات أليفة. وعلى الرغم من خوف البعض من الحيوانات بصفة عامة والحيوانات المفترسة بصفة خاصة، إلا أن مشاهدة صغار الحيوانات رغم أنها قد تكون من الحيوانات المخيفة، لكنها تدخل في النفس بهجة وسعادة ليس لها مثيل. ولقد جمعنا لكم 10 من أجمل صغار الحيوانات الكيوت الجميلة، والتي ستجذب عيونكم، ونتمنى أن تنال إعجابكم. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. الرقم 10: أشبال الأسود. فعندما يحين وقت الولادة تبتعد اللبؤة عن القطيع من أجل الحفاظ على أطفالها حديث الولادة بعيدا من الأذى المحتمل. وتولد صغار الأسود عمياء ولا تفتح عيونها إلا بعد أسبوع من الولادة، لذا فإن إبقاءها مخفية عن الحيوانات المفترسة أمر مهم حقا، لأنها لا تستطيع الدفاع عن نفسها. وتولد أشبال الأسود مع وجود بقع صغيرة سوداء وباهتة على رؤوسهم وظهرهم، باستثناء الأشبال البيضاء التي تكون ناصعة البياض. والأشبال الصغيرة معرضة لمختلف الحيوانات المفترسة، وتعمل الأم على حماية صغارها من خلال العثور على أكثر أماكن الاختباء أمانا، حيث تلتقط كل شبل في فمها واحدا تلو الآخر لنقله. ويجب أن تصطاد خلال هذا الوقت للحفاظ على صحتها وإمدادات الحليب. ولذلك هناك أوقات ستترك فيها الأشبال بمفردها، وترضع أشبال الأسود لمدة 6 أشهر تقريبا، لكنه سيبدأ في أكل اللحوم في عمر 3 أشهر، وسوف يرضعون في أي حلمة شاغرة، على عكس أشبال الفهد التي ترضع من نفس الحلمة في كل مرة. وصغار الأسود لطيفة جدا وتحب الحركة واللعب، وهي واحدة من أكثر الحيوانات شهرة في السافانا الأفريقية. الرقم 9: صغير فرس النهر. فرس النهر هو حيوان أفريقي ضخم، وهو حيوان شبه مائي، وهو يستوطن البحيرات والأنهار. وتعيش أفراس النهر في مجموعات، وتبقى معظم النهار في الماء أو الوحل. ويحصل التزاوج والولادة في الماء، حيث تقوم الذكور بالتقاتل مع بعضها للسيطرة على مجال صغير من النهر. وتلد الأنثى صغيرا واحدا تحت الماء، ويبلغ وزن الصغير ما بين 25 إلى 45 كيلوغراما، وقد يصل طوله إلى حوالي 127 سنتيمترا. ويكون عليه السباحة إلى السطح فورا لكي يتنفس. ويستريح الصغير على ظهر أمه غالبا عندما تكون في المياه العميقة، فيصعب على الصغير خوض السباحة أول الأمر، ولكنه يسبح تحت الماء عندما يريد أن يرضع. وكما قد يقوم بذلك على البر عندما تخرج الأم من المياه. تبدأ الأمهات بفطم صغارها ما بين شهرها 6 و8، وتفطم جميع الصغار بالكامل عندما تبلغ سنة من عمرها. الرقم 8: صغير الأرماديلو. الأرماديلو هي ثدييات مشيمية موطنها الأمريكتان، وتتميز الأرماديلو بصدفة من الجلد ومخالب طويلة حادة للحفر، ولديهم أرجل قصيرة، ولكن يمكنهم التحرك بسرعة كبيرة عندما يهددها حيوان مفترس. وغالبا ما تتدحرج بعض أنواع الأرماديلو على شكل كرة متدحرجة. ويستمر حمل أنثى الأرماديلو من 60 إلى 120 يوما على حسب الأنواع، على الرغم من أن نوع أرماديلو ذي الشرائط 9 يتصف بتأخر الحمل. وتلد معظم أعضاء هذا النوع 4 توائم متطابقة أحادية الزيبوت. ويتم ولادة الصغار ببشرة جلدية ناعمة، والتي تتصلب في غضون أسابيع قليلة. وتربى الأرماديلو في الأسر تحت الظروف المناسبة، وتم ولادة العديد منها داخل الأسر ورعاية الصغار وإطعامها. ويتم تغذية صغار الأرماديلو من بديل حليب القطط الخاص في عمر 3 أسابيع فقط. وتغلق الصغار عينيها بإحكام، لكنها ستبدأ في فتحها في خلال 25 يوما. وعندما يبلغ من العمر حوالي شهر سيبدأ في تناول المزيد من الأطعمة الصلبة. وخلال الأسابيع الأربعة الأولى سيتضاعف وزن الصغير 4 مرات، وسيبدأ بعد ذلك في الاعتناء بنفسه. الرقم 7: صغير خلد الماء بطي المنقار. خلد الماء أو البلاتيبوس هو حيوان ثديي مستوطن في شرق أستراليا، وهو حيوان يبيض، ولكنه في نفس الوقت يرضع صغاره. وتستخدم أنثى خلد الماء أظافرها وأقدامها لبناء جحور ترابية على حافة المياه. وتكاثر خلد الماء فريد من نوعه، فتحبس الإناث نفسها داخل إحدى غرف الجحر لوضع بيضها. وتنتج الأم عادة بيضة أو بيضتين، وتحافظ على دفئهما من خلال حملها بين جسدها وذيلها. ويفقس البيض بعد 10 أيام. ويكون صغار خلد الماء بحجم حبة صغيرة وعاجزة تماما.
وترضع الإناث صغارها لمدة 3 إلى 4 أشهر حتى يتمكن الأطفال من السباحة بمفردهم. ويصطاد البلاتيبوس تحت الماء، حيث يسبحون برشاقة من خلال التجديف بأقدامهم الأمامية المكشوفة، والتوجيه بأقدامهم الخلفية وذيلها الشبيه بذيل القندس. ويمكن أن يظل خلد الماء مغمورا لمدة دقيقة أو دقيقتين. الرقم 6. صغير الكسلان. ولقد حصل متطوعون من مركز إنقاذ جاكوار في كوستاريكا على رضيع الكسلان على شاطئ كوستاريكا، وقاموا بالبحث عن أمه، حيث أطلقوا صرخات مسجلة لرضيع الكسلان المفقود من مكبر الصوت. وانطلقت الأم إليهم سريعا بعد سماع صوت وليدها. والكسلان من الثدييات الاستوائية التي تعيش في أمريكا الوسطى والجنوبية، ويستخدمون مخالبهم الطويلة للتعليق على الأغصان، بينما يتغذون على الأوراق التي لا تستطيع الحيوانات الأخرى الوصول إليها. ويقضون معظم وقتهم في الأشجار الطويلة. ويعد الكسلان ثلاثي الأصابع أحد أبطأ الثدييات في العالم، وهو حيوان غير نشط لدرجة أن الطحالب الخضراء تنمو على معطفها، كما أن قبضتها قوية لدرجة أن الكسلانات الميتة تظل معلقة في فروع الأشجار. وتتزاوج حيوانات الكسلان وتلد في الأشجار، ويمكن أن يستغرق الحمل من 5 إلى 6 أشهر إلى 11 شهرا. وأنثى الكسلان لديها طفل واحد فقط في كل مرة، وبعد ولادتهم يكونون ليسوا في عجلة من أمرهم لترك والدتهم. فصغار الكسلان يتشبثون ببطن أمهم حتى يتمكنوا من إطعام أنفسهم، الأمر الذي قد يستغرق من 5 أسابيع إلى 6 أشهر. حتى بعد أن يتوقفوا عن التعلق بأمهم تبقى الكسلانات الصغيرة بجانب أمهم لمدة 2 إلى 4 سنوات. الرقم 5. الليدر الصغير. الليدر هو نسل هجين من ذكر الأسد وأنثى النمر، فهو يجمع بين صفات النمور والأسود، فيستمتعون بالسباحة وهي إحدى سمات النمور، وهم اجتماعيون للغاية مثل الأسود. وينمو الليدر بشكل نموذجي أكبر من أي من النوعين، فهذا الوحش الصغير الرائع يظهر صفات قوية لكلا الوالدين. والليدر له رأس يشبه الأسد إلى حد ما أكثر من النمر، وليس له أي أثر للبدة، وهو وحش ضخم وقوي جدا. وتم تهجين النمور البيضاء مع الأسود لإنتاج ليدر أبيض، ولقد ولد أول ليدر أبيض معروف في ديسمبر عام 2013 في ميرتل بيتش بولاية ساوث كارولينا. وتكون الأشبال المولودة تتشابه مع اللبؤة أكثر من النمر، وينمو شبل الليدر بمعدل كبير قد يصل إلى نصف كيلوغراما يوميا. الرقم 4. صغير القنفذ. القنفذ حيوان صغير من الثدييات يتغذى على الحشرات والديدان والزواحف، ويلد ويرضع صغاره، وله رأس بدون رقبة ظاهرة وأذنين صغيرتين وفم مستطيل، وذو أرجل قصيرة، ويغطي كل جسمه أشواك حادة. وعند شعوره بأي خطر يكور جسمه على شكل كرة شوكية تحميه من الأعداء، ويستطيع معاركة الأفاعي والثعابين والحيات، وذلك بتكوره. وتضع الأنثى من 1 إلى 4 صغار بعد فترة حمل تقارب 40 يوما، وتكون الصغار بعد ولادتهم عرايا بدون شوك، وتتفتح أعينهم بعد أسبوع، وتستطيع الأكل بعد 3 أسابيع. والأم معرضة للهروب أو حتى أكل صغارها إذا كانت مضطربة، وأحيانا تنقلهم في فمها إلى مكان جديد. ويغادر صغار القنافذ العش عندما يبلغون من العمر 3 إلى 4 أسابيع للذهاب في رحلات البحث عن الطعام مع والدتهم، وبعد حوالي 10 أيام من البحث عن الطعام مع أمهم سوف يتجول الصغار بمفردهم. الرقم 3. صغير التابير. وهو حيوان ثديي كبير آكل للأعشاب شبيه بالخنزير، مع خرطوم أنف قصير قابل للإمساك بالأشياء وقادر على التحرك في جميع الاتجاهات. ويعيش التابير في مناطق الغابات في أمريكا الجنوبية والوسطى وجنوب شرق آسيا. ويمكن أن تتكاثر أنثى التابير الناضجة كل عامين، وتلد بعد حمل يبلغ حوالي 13 شهرا. ويكون عجل التابير حديث الولادة يشبه لون البطيخ بسبب لونه البني المحمر المرقط ببقع وخطوط بيضاء وكريمية اللون. ويعمل هذا النمط اللوني العجيب كتمويه في غابات الخيزران أو القصب. ويبدأ النمط المخطط في التلاشي بعد 4 أشهر. ويبدأ العجل في الظهور كتابير حقيقي بالغ صغير عندما يبلغ من العمر حوالي 5 إلى 8 أشهر. الرقم 2. صغير خفاش الهندوراس الأبيض. ويختلف هذا النوع الرائع عن معظم الخفافيش، وهو أبيض ثلجي جميل بأذنين وأنف أصفر اللون، ويبلغ طولها 37 ملم. وهذا النوع يصنع مستعمراته على الأوراق، حيث يمكث على طول ضلوع الأوراق الكبيرة. ومن المحتمل أن تحمل الإناث 2 مرات في العام وتلد جروا واحدا في كل مرة. وتتم ولادات الإناث بشكل متزامن، حيث تحدث جميع الولادات في المستعمرة في نفس الأسبوع. وأثناء الرضاعة تعود الأمهات إلى بيوتهن حتى 6 مرات في الليلة لإطعام صغارهن.
وتصبح الصغار قادرة على الطيران في عمر 3 إلى 4 أسابيع، ورغم وجود الخفافيش البيضاء الحقيقية. لكن ظهرت هذه الصور الأربعة لما يبدو أنه خفاش أبيض صغير في أوضاع مختلفة، ولقد انتشرت هذه الصور بشكل كبير في المواقع. ولكن رغم هذا فإن هذه الصور ليست حقيقية وليست لخفاش حقيقي. ويكشف البحث العكسي عن الصور أن الصور هي في الواقع لعبة صغيرة وتسمى دمية الخفاش الألبينو. لقد وصلنا إلى الأفضل مع قناة صحي عقلك، ونتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بموضوعاتنا. فتأكدوا من الاشتراك والإعجاب للحصول على المزيد من مقاطع الفيديو الرائعة، ونحن في انتظار ملاحظاتكم وآرائكم في التعليقات تشجيعا لنا لنستمر في إنشاء المزيد من هذه الفيديوهات. الرقم 1. تيسم الدب الصغير يبكي. قد يتشابه رد فعل أغلب الصغار الخائفة في كافة الكائنات، وتستخدم أغلب صغار الكائنات الخائفة البكاء كوسيلة للنداء على أمهاتها، أو لطلب شيء ما، أو للتعبير عن رفضها لوضع من الأوضاع. وهذا الصغير يبلغ من العمر 5 أسابيع يبكي وينادي على والدته أثناء مشروع بحثي في ألبونكوين بارك في كندا. وتعيش الدببة في حياتها بشكل منفرد ولا تلتقي مع بعضها إلا خلال موسم التزاوج. وعندما تولد الدياسم لا يتجاوز وزنها نصف كيلوغرام، ويكون طولها حوالي 23 سنتيمترا من أنفها إلى طرف الذيل. وعادة ما تلد ديسمان توأمان، إلا أن عدد الدياسم قد يصل إلى 5 في الحمل الواحد. وتتغذى الدياسم في بداية حياتها على الحليب الذي يكون مصدره الأم، لكنها تبدأ تدريجيا بتقليل هذه العادة، حيث إنها تأخذ بتعلم الصيد والاعتماد على نفسها، وتبقى مع الأم مدة سنة، حيث ينضج الذكور بعد الإناث ومن ثم يتركونها. كما تستطيع معظم الدياسم ترك أمهم عندما يبلغ عمرهم حوالي 6 شهور. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.